السلام عليكم يا جماعة. والله يا جماعة مشتاقين عديل وطولنا منكم. لا طبعا جيناكم بال track بتاع الشليل بتاع أواب، نحلل ال track ده مع بعض. وقبل ما نبدأ ما تنسى تصلي على النبي وتعمل like و subscribe و share. يلا خش في ال intro. تمام، يلا تعالوا نبدأ مع بعض. أوه، شليل. Location جوكر برنامج. اي نهاية قصة في زمن نهايته لسه شيطان في شكل بشر عندهم الفتنة باللستة، العقول بقت مجنونة على القلوب. نهاية قصة في زمن نهايته لسه الشيطان في شكل بشر عندهم الفتنة باللسة. أوه، والله كلام عجيب يا أخي. بقت مسجونة بتشوف أجنحة ملايكة بعد ذاك بتشوف قرونة. الطيبة في البداية الاستغلال في النهاية، بيقتلوك أخوانك ثبت عنوان الرواية. أوه، الطيبة في البداية والاستغلال في النهاية، بيقتلوك أخوانك ثبت عنوان الرواية. أوه يا زلمة، والله كلام مجنن يا ولد. وشوش كتيرة أول وش بيشيل الأوسكار، البطل زمان باتمان لما كبرنا فهمنا الجوكر، لما تصغر هم بيكبروا لما تكبر. والله صح كلام. وجوه كتيرة أول وش بيشيل الأوسكار، البطل زمان باتمان لما كبرنا عرفنا الجوكر. أي والله زمان كنا مفتكرين إنه باتمان ده البطل، لكن لما كبرنا عرفنا إنه الجوكر هو البطل. هم بيصغروا بشر بقت مواسم مع الزمن بقوا بيتغيروا، القريب بقى الغريب نرجع تاني زي زمان. اللقى الخريب بقى القريب، يعني أقرب لك زول بقى خريب. لا يعني في حاجة حاصلة أو تماما. وين السما قريب بكرة بتنجح الكلاب بكرة بتنبح، دنيا قمار راهن بالبشر بتربح. أعمل وضع حيكونوا أول من سمعوا، أعمل قروش حيكونوا أول من طمعوا. الأيام الجاية دنيا قمار راهن بالبشر بتربح، أعمل وضع حيكون أول من سمعوا، أعمل قروش حيكون أول من طمعوا. والله كلام كده تحسبها هو ده زي اتخزل في الدنيا دي أو طاخ معانا كده ما مفهومة ذاته. الجاية تقنيعه حيكونوا أول من قنعوا، تتخلق ذكر لكن الرجال بتصنعوا، والقصة ما رجال بس القصة فيها بنات. الراجل بحب اتنين يا بنات يا مخدرات. الراجل بيحب اتنين يا بنات يا مخدرات. فعلا ده الشي الحاصل، هسه جيلنا ده اتنين بس، يا بنات يا مخدرات. اتنين يا بنات يا مخدرات، هنا بنبيع حرام خشوا المزاد، والبت دايرة الجنة لكن بتعبد خطيئة. 20,000 عند القاضي وهي البريئة، اللي بتعبد في الشارع من بتعبد في البيت، قدام أبوها عفيفة قدام الشباب جريئة. أوه، اللي بتعمل في الشارع ما اللي بتعمل في البيت، قدام أبوها عفيفة قدام الشباب جريئة. فعلا والله ده الشي الحاصل. في واحدات قدام أبوها هي متدينة ذاتها، لكن في الشارع كلام تاني والله. تواب مكنة والله. والتيم مقفل الحمد لله كارتيل، تو ماتش هو زي شارع المطار بالليل. كلمات كتيرة كسرت القلم قبل، أرواحكم ضايع رح نلعب شليلة، عقولكم ضايع رح لا عقولكم ضايع رح نلعب شليلة. صحيح رح نلعب شليلة، نلعب شليلة، أرواحكم ضايع رح نلعب شليلة، عقولكم ضايع رح نلعب شليلة. البنت ما غريبة علي، الصوت ده أنا ما غريب علي، لو ما لابسة قناع شبهت على فنانة كده، لكن نلعب شليل. هاي دي شليل، دي شليل ذاتها. شايفين اللعبة دي البنات قاعدات والبنت تلف فوق اليوم، دي شليل اللي بيقولها كمان زمان كنا من صغار كنا بنلعبها. أنا هسه كان في رحال بلعب شليل. لوكيشن عجيب والله. بلعب شليل. وهل حتنجح يا خالك؟ علمي علمك بس بقدر اديك نصيحة في الكواليس، اكتب فيلمك حلم. قال لك هل حتنجح يا خالك؟ علمي علمك، داير اديك نصيحة في الكواليس اكتب فيلمك. يعني لو داير تنجح في الكواليس اكتب فيلمك، يعني اكتب فيلمك، اكتب حلمك شنو ورا البتاع، يعني ما تخليه يكون واضح الناس كلها تعرفه. طب معلم. الجعان عيشة، حلم الشبعان الجوع، حلم المقبوض يتصعلك، حلم الصعلوخ خشوع. عشان تحقق حلمك اول احلم بالكابوس، داير تمسك دربك صح عيش الدنيا بالمعكوس. قال لك عشان تحقق حلمك اول احلم بالكابوس، عشان تعيش الدنيا صح عيش الدنيا بالمعكوس، يعني عيش الدنيا أوب تمام. دي كلها fake لو اشتغلت بكلامهم زي الكلبشات في رجليك، طلع حاجة تبقى ملك والجواري تبوس يديك. قال لك الناس دي كلها fake لو اشتغلت بكلامهم زي الكلبشات في رجليك، يعني شنو يعني الناس دي كلها ما اصلية تمام. لو اشتغلت بكلامهم حيمسكوك كده بس ما حيحسدوك، ما حيخلوك تعمل اي حاجة، يعني حيخلوك كده بس. وحتات تانية واول ما يعملوا كده قش خديك، الدنيا فانية سامعة يا زعو وانا ما شريف، هاي دايما بغلط لكن البقع بقيف. قال لك انا ما شريف لكن دايما بغلط لكن البقع بقيف، يعني هو دايما بغلط لكن لما يقع تاني بقدر بقيف. العقل ضاعف الكلام عفيف، المهنة شاعر وفي كل الفصول خريف. والله ساعتها مهنتك شاعر، انت شاعر وراوس في نفس الوقت، كلامك ده ما كلام ناس يا هو كلام ناس، كلام مجنن يا هو. 12 بنت هاي عديهم بالدستة، في كل مرة بقول دي يا أصحابي بقولوا لي ده قستة الصح. 12 بنت قاعد عديهم بالدستة، كل مرة أصحابه بيقولوا لي دي هي، بقول لهم لا لا ده قستة. مثبت 12 بنت أهو. مسمم بس بالغلط اتنفست، الصح حرية بس في الغلط اتحبست. وما تقول يا صاحبي اللي بيتكلم بي عشان حبيبته، ده ما صاحبي اللي بيقيف معايا عشان مصلحته، ده ما صاحبي. اي والله اللي بيتكلم بيك عشان حبيبته ده ما صاحبك، اللي بيقيف معاك عشان مصلحتك عشان مصلحته ده ما صاحبك. سامعين؟ يا صاحبي هل كنت شايف نفسك بأن قارنت؟ هسي قول آمنت، هسي أسأل نفسك الناس دي بتقول آمنت ليه؟ هل قال لك يا صاحبي إن كنت فاكر نفسك بأن قارنت، هسي قول آمنت، هسي أسأل الناس بتقول آمنت ليه؟ يعني هسي صاحبه آمن بأواب ذاته، يعني زمان كان ما مقتنع به لكن هسه اقتنع به. كنت الجنيه وانت الدولار، كنت الحكم وانت كنت الفار، ولا كنت المونديال؟ ما هسي بنربي اجيال، ما هسي بيحصل احتلال في جميع انحاء السين الناس. وقال لك هل كنت الجنيه ولا كنت قال لك هل كنت الحكم ولا كنت البار ولا كنت المونديال؟ ما هسي بنربي اجيال، هسي بيحصل احتلال في جميع انحاء السين، يعني بيحصل احتلال في جميع انحاء السين. هو كلام مقنع. تحلف يمين انه الاسد في العرين قام، شوف لك كلام الناس دي بتاكل الحمامه هنا تبا للسلامه، هنا تبا. شوف لك كلام قام الناس بتاكل الحمامه هنا تبا للسلام، يعني الناس حمامه بتاعت رمز السلام دي ذاتها بياكلوها. ده هسه ده البشر الحاليين ديل، يعني في بشر كده بياكلوا قال لك الحمامه بتاعت السلام ده، يعني ناس خبيثين لدرجه كده عارف ايه الا هو. السلام ارواحكم ضايع رح نلعب شليله، عقولكم ضايع رح نلعب شليله، ارواحكم ضايع رح نلعب شليله، عقولكم ضايع رح نلعب. لا track والله ما شاء الله، و track ممتع مرة واحدة. يا شباب بس ما تنسوا ال like وال share والمتابعة، وانا حاجيب لكم ال track الجاي بتاع intro بتاع واب، بس ما بس خليكم قراب وخليكم مترقبين وفعلوا زر التنبيهات واي حاجة، ودمتم في امان الله.